السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير ان شاء الله. فيديو جديد اليوم. كان خاصني نجمع داك واحد البيت عندي مرون، كان كيغوت، غادي تشوفوه معايا. وقررت انني نشارك معكم الروينه اللي كانت عندي وروتين. كما كتعرفوا انا ويامور كندير هكا روتينات وهذا. المهم، في هذا الصباح هذا نضت فطرت، راه حدايا يامور كدور، ما كانت رزقه لي على والو. درت صوت القهوه، اتاي المغربي ما بقاش عندي وتقطعت تقطعت من اتاي مغربي، ما بقاش عندي. يلا غادي تطلع اختي ان شاء الله وغادي تجيب لي معاها. المهم وليت كندير قهوة ولا اتاي ديك بحال ليبطون هذاك اللي وليت كندير، ما بقيتش كندير اتاي ديال الاتراك، ما بقيتش كنديرو. المهم هنايا هذه هو البيت، ساليت فطرت وساليت. المهم هذا هو البيت اللي قلت لكم كيغوت. كان هذا البيت كان جالسة فيه اختي، واللي كنت عاطيه لاختي. وهاديك الشنطة اللي شفتو، هذيك هي الشنطة ديالها، باقي الحوايج ديالها مازال غترجع ليهم تاخذهم. هاد الحوايج كاملين ديالها اللي كتشوفوا. هاد ال poussette، هادو جوج زرابي، زربيه غنديرها هنا وزربيه غادي نخليها كنبدل بها الصالون. وهادوك الميكات، هادوك الميكات ديالها. الطبلة كانت الوسط، طلعناها تما على حسب هذيك الناموسيه الثانية عطيتها. ما كانوا عندي جوج اللي كنتو شفتوا في الفيديو اللي قبل، كانوا عندي جوج ناموسيات، واحدة عطيتها الناس كانوا محتاجين ليها عطيتها، وبقات عندي وحده، خليت وحده لشويه للضياف وهذا. المهم كانت مزاحماني وداك الشيء وعطيتها الناس محتاجين بها. هادو الحوايج نشرهم هنايا، غادي نحاول نحيدهم جانبا حيت باقي ما نشفوش 100%. وهنا كنوريكم حيدت الغطاء ديال الناموسيه. اشوفوا هاد اللعيبة هادي وهادشي كامل خرجته برا، خرجته برا وباش قدرت انني نقاد الطبله. هبطتها كما كتشوفوا، راني هبطت الطبلة باش نقاد داكشي. يا مور كما كتعرفوا راه ما مخليانيش، كدور معايا وخفت انها تطيح على الطبلة ولا شي حاجه، ولكن كابرت وكملت التخمال ديالي حيت البيت كان عندي خاص ضروري نصوبو. المهم كما كتشوفوا هاد الناموسيه حيت الغطاء اللي كان فوق منها و هزيت ديك اللعبة حتى حولت، عاد غنهز ديك اللعبة اللي لتحت ونخشي فيها داكشي كامل اللي ما عندي ما ندير به. المهم هنايا هنا مضاربة مع الطبلة، كنطلعها ونهبطها على حسب باش كتخلي لي الوسط. طلعتها وهبطتها على حساب ديك هاد ال fauteuil باش هبطتو كان عليا نحيد الطابله من فوق الناموسيه. المهم دابا كنهبط فيها ويا مر مخليانيش كما كتشوفوا شوية. وطبله ثقيلة يا البنات، ثقيله. عرفتي ملي كتكون عندك الروينه وحق الله حتى كتلفي كتلفي. كنهضر معايا مور تنقول الله يهديك الله يهديك مسكاي. المهم هادشي كامل اللي كان عندي اللي شفتو الروينه كاملة خرجتها برا باش يبان ليا اشنو كندير. المهم هنا قديت البيت وساليت، فرشت الزربيه اللي كتشوف اللي شفتو جوج زربيات، راه هي فرشت وحده بيضاء. ديك هادي l'aspirateur راك شفتوها فين حطيتها الفوق، الثانية الكبيرة حطيتها الوسط بما لقيت لها بلاصة. عييت من عاوشكم البنات، عييت. وصافي. وهذيك الجوج مخاد اللي كتشوفوا انا غنوريهم دابا. هادوك جوج مخاد، هادي حتى هي غنديرها في القنت اللي من لهيه، l'aspirateur الثانية الحمراء غنديرها في القنت باش تبقى ليا l'espace باش البيت يبان هكا مجموع، فهمتوا؟ و جوج المخاد اللي شفتو غادي نحيدهم، غنلوحهم. يعني ما عندي ما ندير بهم. غنحيد لهم الغشاوات ربما تحتاج ولا شي حاجة، وغادي نلوح. شو الجو كي كان البرد وكان الحال مغيم بحال غادا تصب الشتا. كنوريكم الجو كيف داير. ايوا هذا ما كان. هنايا يلا جيت غنقاد الكوزينة. شوفوا يا مور، كتجي ترول لي الكوزينة وكتمشي. شوف راه هي اللي حاله داك الباب. المهم هنايا جيت كانت قطعت سميتو السبانخ. هنا دايرهم كيتسلقوا، غنشارك معكم الطريقة. مرة كنمشي نطلع عليهم الى المهم هنا كتشديتهم مسلقتهم. هنا كانوا تسلقوا سلام، كديروهم في الماء، كديرهم شوية مليحة وكتخليهم يتسلقوا. هذه بصيله درتها شلطتها، و هانتوما غتشوفوا درت البصله هنايا خفيفة زربان كنوريكم. درت بصله تشحرات، درت عليها مطشات الحك كتشحر هي وياها بما هبطت البصله، و موراها غنزيد عليها حفنة ديال الروز. كتزيدي حفنة ديال الروز، كتخليهم يتقلاو مع داك وكديري مليحة بطبيعة الحال، وكتخليهم يتقلاو مع بعضياتهم يتقلاو. هنا زدت السبانخ ديالي ها هما كما كتشوفوا. كتزيدي السبانخ كتبداي تقلي فيهم بلا ما دخلتهم ديك المطيشه ولا المطيشه، و موراها كتبقاي تحركي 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 حتى كتدخلوا شوية كيهبطوا صافي. السبانخ ما تخليهمش يتسلقوا 100%، ما تخليهمش يتسلقوا 100%، يعني شوية باش ما تعجنوش. المهم هنا زدت العطريه اللي هي البزار والتحميره والخرقوم و الهريسه، ماشي ولا هنا. المهم الهريسه بحال الهريسه هي الناشفه، زدتهم درت هاد العطريه هادي. ودابا كنحرك، كتحركي بهاد الطريقة هادي حتى كتدخل العطريه وكما قلت لكم السبانخ كديري لهم نص سلقه، ما كتسلقيهمش يعني حتى كيهبطوا يعني في خطره، باش ملي كديرها كتزيدي عليهم الماء وكتخليهم يطبخوا ما كيجيوش، كتحيدش من ديك البنه صافي كلو باسلين، يعني تكونوا déjà تسلقوا في الماء، يعني تحيدات منهم البنه وكيمشي حتى الفيتامين ديالو كيمشي. فهمتوا البنات؟ هذاك الشيء علاش كيخصو غير نص سلقه وتديروهم هنايا وتبقاي تخلطي. هنا كتزيدي الماء سخون، كتزيدي القدر اللي بغيتي ديال الماء سخون. كاين اللي كيبغيوهم جاريين، كاين اللي كيبغيوهم عاقدين، كاين اللي كيبغيوهم ما بين وبين. المهم انا كنزيد القياس اللي كيبغي راجلي كيبغيها شوية ميها ما دايرة شوية الوسط، فهمتوا؟ المهم هنايا زدت الماء سخون، طيب. كديري واحد القراش هذاك يطيب، وملي كيطيب كتزيدي على داكشي اللي شحرتيهم اللي مع بعضياتهم، كتزيديهم مع بعض، كتزيدي عليهم داك الماء طيب، كتزيدي عليهم صافي، وكتخليهم كتغطي بهاد الطريقة وتخليهم يطبخوا صافي. ها هي واجدة عندك، ماشي شي حاجة اللي صعيبة، بالعكس اسهل حاجة هو السبانخ. المهم هنايا كنت كنوجد الماكلة ديال يامور، هذه ماكله يامور ديال الوحدة مع الجوج، زعما كنوكلهم لها، كندير لها كل مرة واش كندير لها. المهم هنايا البنات راه تقطع عليا الماء، جاب الله بعدا راه درت الشغالي كامل درتو بكري، انا راه كانت تقطع عليا الماء وتا من ماكله يامور راني تزقلت. المهم تقطع عليا الماء مشى. شوفوا يامور، شوف مضاربة مع ديك الفوتاي بغات تطلع، مرة كنمشي نطلع عليها كنخاف. المهم هنا كنوجد لها في ماكلتها، غنعطيها تاكل. الماء تقطع، وهذا هو الماء اللي كنت كنديباني بيه، جاب الله كنت معمره ديك البراد، وهذا البراد تا كنت معمراه حتى ما نعاودش لكم واحد الروينه من واحد الروينه واحد الروينه. الحمد لله. المهم هنا البنات كنسلق les pâtes، غندير معاهم كنعطيها les pâtes بحال هكا، وكنعطيها ال dessert banane تفاح شي لعبه بحال هكا، شي حاجة خفيفة ديال ال dessert مع الربعه بحال هكاك. المهم هذا ما كان هذا النهار هذا دوزتوه معايا. كنتمنى هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، فضلا وليس امرا. كنتمنى انكم تشتركوا في القناة ديالي وتفعلوا الجرس باش يبقى ديما يوصلكم الجديد، و ونخليكم على خير وبخير، و bye bye.